هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان. السلام عليكم بنات، اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ماشيين مع رمضان ومع الصيام مع قراءة القرآن والعبادات؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم روتيني من بعد الافطار. شنو كنعمل من بعد الفطور؟ العشاء، السحور، هيدا واحد كاس ديال اتاي مع السلو، التحليه. المهم هنا هاد التحليه هذه بغيت نوجدها معكم، وجدت صراحه قبل الفطور باش يلا تبرد لي. وهي عباره عن كريم كراميل عادي، الفلون عادي، ولكن هو رويال، يعني كيجي معاه داك الكراميل ديالو واجد. نتينا غير كتعملو في داك الاناء ديال لي فلون اولا لي طاس ديال لي فلون. عليها عجبني صراحه وساهل، حسن ما تضيع بزاف ديال الوقت مع شي تحليه معقده وتوقف معاها بزاف، حيت حنا عارفين يعني في نهار رمضان ما كتكونش عندنا حاجه وحده، كيكونوا بزاف د الحوايج. كتكون لا سوب، كيكون مرافقه ديالها العشاء، العصير، فهمتوا؟ يعني ما كتكونش واحد الحاجه. يعني كل ما هربنا للحاجه السهله كل ما احسن. هنا هاد التحليه هادي اول مره غادي نجربها، ولكن عجبتني، مذاق ديالها مزيون فحال فلون، ولكن داك الكراميل كيزيد يزينها. تقدروا نتوما تزيدوا تعملوا في وسط شي حاجه النوا، تقدروا تزينوها باش ما بغيتو. المهم داك الساشي هذاك كتحتاج معاه نص لترو ديال الحليب. كنعملوه في داك الاناء اولا كاسرول، كنعملوه على النار وكنخليوه يغلي مزيان حتى كيغلي، مع الاستمرار في التحريك باش ما كيتحرقش. ومن بعد ملي كيغلى كنقصولو يعني عافيه مهيله، كنبقاو نحركوه لمده ديال دقيقه كنطفيوه. من بعد غادي نبدا نعملو في هاد القوالب ديال الفلون. تقدروا تعملوه في داك القالب الكبير، يعني يجي واحد ومن بعد كتقطعوه نقيطه، او لا هيدا يعني فردي، كل واحد كيكون ديالو. انا كنفضل هذا من الاحسن، هاد القوالب صغيره احسن، كيجيو هيدا حلوين وستيتوين كل واحد كيهوز ديالو. هنا غادي نخويه وغادي نخليه ياخد درجه ديال الحراره ديال المطبخ، ومن بعد غادي ندخلو ان شاء الله الثلاجه باش يبرد على راحته، يعني على الاقل واحد 2 ساعات باش يلا كيجي مزيون. ومن بعد ما تناولنا الافطار ديالنا وصلينا صلاه المغرب وصلاه العشاء والتراويح وقراءه ما تيسر من الذكر، كتوصل لك 11 ونص تقريبا. كنوضو باش نتعشاو. هنا عندي واحد سالاد، يعني شلاضه ولا السلطه مشى لي اسمها بالعربيه السلطه. آه مختلفه كيف ما كتشوفوا تما، يعني خيزو جعده مسلوقه في الماء، وعملت شويه ديال التوابل ديالها، معروفين التوابل، شويه ديال البزر، شويه د المليحه وزيت البلديه وشويه ديال القزبوره ولا المعدنوس. معاها البربه حتى هي مطيبه في الماء، ويعني فيها نفس التوابل، شويه ديال الخيار، شويه ديال البصيله وشويه ديال الخس. هنا عندي الدجاج مشوي في الفران، وعندي بطاطا حتى هي مشويه في الفران، كتجي رائعه، كتحمقني انا بعدا، كتجي لذيذه بزاف. صراحه وجبه متكامله خفيفه رمضان، ما فيهاش دسم بزاف، وصحيه. اهم حاجه هي انها صحيه يعني، ومختلفه، فيها جميع المكونات، فيها من الخضار، البروتينات. بصراحة وجبة رائعة، جربوها وردوا عليا الخبر ان شاء الله. كنتمنى انها تعجبكم. بالنسبة للبنات اللي اول مرة كيشوفوا القناة ديالي كنقول لكم مرحبا بكم. ما تنسوش انكم تشاركوا معايا بالضغط على الزر الاحمر اللي كاين لتحت ديال الاشتراك او سبسكرايب او ابوني. كنتمنى انكم تضغطوا عليه وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا ان شاء الله بكل ما هو جديد. وطبعا الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والكومنتات ديالكم الرائعه اللي كتحمسني وكتشجعني صراحه. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش نشوفوا التتمه.
كيف ما كتشوفوا معايا بنات يعني العشاء بسيطة ولكن غير بالتاويل وبالنظام كيف ما كنقول لكم وبالقناعة والإنسان يحاول أنه يبدل في التقديم ديال الأطباق ديالو. واخا تكون شي حاجة بسيطة غير مثلا غير داك التبصيل اللي غتنزل فيه داك الحاجة ولا الطريقة ولا كيفاش نظمتيها وكيفاش ديكوريتيها، يعني كتحس بواحد التغيير، كتحس بانك بدلتي على كل نهار على كتحس براسك بدلتي على النظام الغذائي المعتاد عندكم يوميا، كتبدل شويه الروتين. هنا من بعد ما تعشينا والحمد لله غادي ندوز باش نغسل داك القشوع ديال العشاء، باش هيدا الحوض ديال الاواني ديالي كيبقى نظيف ونقي. كنوض في السحور ما كنجبرش واحد الروينه حدايا، ما كنجبرش الاشغال المتراكمه حدايا. فقط كنوجد هيدا شي حاجه خفيفه للسحور. داك القشوع ديال اولا الاواني ديال السحور الا بقاو لي حتى الصباح ماشي مشكل، كيكونوا خفافين، بعدا كتكون خففتي عليك شويه ملي كتنوض الصباح ما كتجبرش حداك الروينه، لانه في السحور عاود ما يمكنش يعني نبقى واقفه معاهم في الكوزينه، لان اهم حاجه في السحور هي انني نتسحر ونمشي نتوضا ونمشي نصلي ونقرا ما تيسر من الذكر الحكيم، لان قران الفجر كان مشهودا. أحسن وقت باش نقراو فيه القرآن هو الفجر، وكذلك العصر، لأن يشهد علينا تشهد علينا عفوا ملائكة الليل والنهار. إذا ما نسوش راسنا غير مع الكوزينة والشقة وشغل وشهيوات وهادي، لا راه ضروري خصنا شوية نلتفتوا للعبادة ديالنا والتقرب من الله عز وجل، لي هادو أهم حاجة في رمضان. من غير رمضان صراحة، ولكن في رمضان نحاولوا أننا نزيدوا من الروحانيات ومن التغذية ديال الروح ديالنا، كيف ما كنغذيو الجسم ديالنا بالمأكولات والشهيوات كذلك الروح والنفس ديالنا راه خصها واحد التغذية. وشنو هي التغذية ديالها؟ هي التقرب من الله بالطاعات والاستغفار والذكر وقراءة القرآن، لأن سبحان الله ملي كتقرا القرآن راه كتحس بواحد الراحة، يعني انك غديتي الروح ديالك. والله يتقبل منا ومنكم ان شاء الله يا ربي صالح الاعمال. هنايا بنات وجدت واحد الكويس ديالاتين بعد ما غسلت داك الاواني ديال العشاء، وجدت واحد الكويس ديالاتاي باش هيدا نحسو بواحد الجلسه رمضانيه، نحسو بواحد الاجواء ديال رمضان مع شويه ديال السلو مع شويه ديال البريوات مع شويه ديال السيجار. هنا جبت حتى ديك التحليه كنزل حدايا الا بغينا ناكلوها، ولا ما كليتها شي كنخليها حتى للسحور ماشي مشكل.
بالنسبه لهاد لي سيجار هادو ماشي انا اللي عملتهم، هادو لوستي يعني الاخت زوج ديالي هي اللي عملتهم وذوقتني. كنقول لها شكرا، صراحه مزيونين بزاف. الا بغيتو المقادير داك الساعه نقول ان شاء الله تعطيهم لي ونخليها لكم مكتوبه في التعليق او في صندوق الوصف ان شاء الله الا كنتم مهتمين. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله انه نال اعجابكم. وطبعا ما تنسوش انكم تشاركوا معايا الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي، وما تنسوش طبعا لي لايك ديالكم والكومنتيرات ديالكم. وبسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله.